السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بيكم في قناة تيتو للتكييف. النهاردة بإذن الله جايب لكم مقارنة جامدة جدا بين اتنين من أشهر التكييفات في السوق المصري، هاير وفريش. هنشوف مين فيهم الأفضل من حيث التبريد والتكنولوجيا، من حيث العمر الافتراضي والضمان والسعر، عشان في الآخر تختار التكييف اللي يناسبك صح. أول حاجة معانا هي التبريد والكفاءة. هاير بيديك سرعة تبريد أعلى وكمبرسور T3 مناسب للأجواء الحارة، وبيشتغل معانا لحد درجة 53 مئوية. أما فريش التبريد بتاعه كويس لكن مش بنفس سرعة الهاير، والموديلات اللي موجودة منه في السوق بتعتمد على كمبرسور T1. وطبعا الكمبرسور T1 زي ما قلنا قبل كده بيشتغل معانا لحد درجة 43 مئوية. تاني حاجة معانا وهي التكنولوجيا والإمكانيات. هاير متفوق بفرق واضح بالنسبة لخاصية الواي فاي، بنقدر نتحكم في الجهاز من الموبايل، ودي طبعا خاصية جميلة جدا. ده غير خاصية التنظيف الذاتي اللي هي السيلف كلين، وبعض الموديلات من الهاير فيها خاصية اليوفي لايت لتعقيم الهواء. فريش عنده إمكانيات حلوة زي البلازما والاي فيل والايكو مود، لكن الواي فاي مش موجود في معظم الموديلات. بالنسبة للعمر الافتراضي والجودة، هاير بيديك عمر أطول في التشغيل الشاق وقطع غيار أصلية. فريش برضو جودته كويسة جدا وسهل يتصلح لأن قطع غياره متوفرة ورخيصة. رابع حاجة معانا هي الضمان وخدمة ما بعد البيع. الاتنين بيدوك ضمان 5 سنين على الكمبرسور، باستثناء ان الهاير بيديك ضمان 10 سنين على الكمبرسور في الأجهزة الانفرتر. الفرق ان فريش خدمته منتشرة اكتر في مصر وسهل تتعامل معه، بينما هاير خدمته كويسة لكن اسعار قطع الغيار اعلى شوية. خامس حاجة معانا الاسعار. هاير اغلى من فريش بنسبة من 15 ل 25%. فريش انسب للميزانيات الاقتصادية. يعني الخلاصة، لو عايز تكييف اعلى كفاءة وتكنولوجيا وتشغيل شاق يبقى الهاير. لو بتدور على سعر اقتصادي وجودة كويسة وخدمة سريعة يبقى فريش هيخدمك كويس جدا. يا ريت تقولولي في التعليقات انتوا مع فريق هاير ولا فريق فريش، ويا ريت ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. شكرا واشوفكم في فيديو قادم بإذن الله.